شوف راجع هيك بريوي هذيك زيتونه وشجرات وات على يتم جبت سيتين شويه راح تسمي تشوف سيتين قشات اشجر راجع ورجعي وطلعي تنجي الغابه رجعتي صافي دوزي دابا دوزي بقي حابسه طلع القنت تمشي دورك شويه سيري مع الارض هاك ايش هذا الخضر؟ لا هاي يا رب كده نزيد على الغابه حتى بالليل رحت يا عمي البارحة عمي هيك مشيت الغابة أنا وبابا هيك يقول لقيت واحد منا كلهم غليظ كاع الحمر هيك من ظهرها بحال هكا هيك فهمت حالهم الله كاملة في الحمر هيك عمي باش تاكل البشر